السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابنا الكرام، أرجو الله تبارك وتعالى صحتكم وعافيتكم وحسن أعمالكم. اليوم 18 ديسمبر، يوم عالمي للغة العربية. فبمناسبة هذا اليوم أقدمكم نبذة من فضائل اللغة العربية بألفاظ قصيرة، ألفاظ وجيزة، وأدعو الله تبارك وتعالى أن يلهمني رشدي وعظني من شر نفسي. إن كان الصواب فمن الله، وإن كان الخطأ فمني ومن الشيطان. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. أحبابنا الكرام، هذا لغة العربية، هذا لغة النبي صلى الله عليه وسلم. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: أحب العرب للثلاث، لأني عربي والقرآن عربي ولسان أهل الجنة عربي. نحن نحب الله والرسول وكل شيء ملصق بالرسول صلى الله عليه وسلم، حتى حذاءه ونعاله، كل شيء ملصق بالنبي صلى الله عليه وسلم نحن نحبه. هذا لسان الرسول، هذا لغة الرسول، هذا لغة القرآن. القرآن كتاب الله، القرآن ديننا، القرآن هدايتنا. في القرآن الكريم لنا رشد كثير، في أمر الله تبارك وتعالى أشياء ونهى عن أشياء، فمن أطاع بأوامره فاز ونجا، من عصى بأوامره خاب وخسر. وكذلك لغة أهل الجنة العربي. إن أهل الجنة في الجنة يتكلمون، يتخاطبون بينهم في اللغة العربية. ونرجو الله تبارك وتعالى وندعو الله تبارك وتعالى الله يكلمنا، الله تبارك وتعالى يكلمنا معنا باللغة العربية. نحن نحب العربية. هنا ألسنة كثيرة، لغات كثيرة، ولكن لغة العربية أم الألسنة وأم اللغات بالنسبة إلى النبي صلى الله عليه وسلم. لغة قديمة، لغة علمية، لغة الفلسفة. صلواتنا وأذكارنا وأدعيتنا لا يتم إلا باللغة العربية. كل شيء نحن ندعو الله تبارك وتعالى، نحن نسأل الله تبارك وتعالى، لا يتم إلا باللغة العربية. فإن شاء الله تعالى أقدم لكم نبذة من فضائل اللغة العربية. كما سمعتم قول النبي صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث، لأني عربي والقرآن عربي ولسان أهل الجنة عربي. إن الله شرفنا وشرف آباءنا أن جعلنا من أمة خاتم الرسول وسيد الرسل وآخر الرسل، سيدنا محمد المصطفى وأحمد المجتبى. هذه نعمة عظيمة لنا، نحن نتفاخر نتباهى. فلهذا لا بد لنا أن نتكلم بهذه اللغة العربية وننشره في كل العالم. هذه لغة فضيلة. ونحن نرى كثيرا من الناس يتكلمون باللغة الإنجليزية بالأصدقاء بالأحباب، وحتى في بيوتهم بالأولاد وبالأبناء، مع أن ليس له فضل في الإسلام. ولكن تركنا العربية، تركنا كلام العربية، مع أن له فضل في الإسلام كما سمعنا. وكذلك قال الشيخ ابن تيمية رحمه الله تعالى: اللغة العربية شعار الإسلام والمسلمين. وعن ابن عباس أنه قال: إن آدم كان لغته في الجنة العربية، فلما عصى سلبه الله تعالى العربية، فكان يتكلم بالسريانية، فلما تاب رد الله عليه العربية. فنعلم أن لغة آدم عليه الصلاة والسلام كان عربي. وقال عبد الله بن مبارك رحمه الله تعالى: لا يقبل الرجل بنوع من العلوم ما لم يزين علمه بالعربية. فلا بد لنا أن نحيي العربية في بيوتنا، في مدارسنا، وخاصة لطلبة المدارس الدينية، عليهم أن يتكلموا بينهم في اللغة العربية، لأنهم يدرسون من البداية إلى النهاية، من صف الأولى إلى صف الثامنة، هم يدرسون تواترا في اللغة العربية، كل الكتب في اللغة العربية. فلا بد للمتعلمين في المدارس الدينية أن يجتهدوا في التكلم بالعربية جهدا بليغا. وقال عمر رضي الله تعالى: أن تعلموا العربية فإنها من دينكم. فلا بد لنا أن نتفاخر بهذه اللغة. الله يرزقنا هذا نعمة غير متركبة. هذا لغة الجنة، هذا لغة القبر. إذا الملائكة يسألون
في القبر: من ربك؟ من نبيك؟ ما دينك؟ كأنه لغة القبر ولغة الجنة. فإخواننا الكرام، نرجو الله تبارك وتعالى أن نجتهد في تعلم هذه اللغة العربية. وكثير من العلوم في هذه اللغة، علوم الدين في اللغة العربية، كتب متطاولة في اللغة العربية. فنرجو الله ونرجو منكم أن تجتهدون في تعلم هذه اللغة العربية، ووفقنا الله تبارك وتعالى لنا وإياكم، والسلام.